الخير ان شاء الله تكونوا بخير. راح نتلاقاو encore اليوم pour une nouvelle recette. Ça va être بوروده ولا دار عمي، كاين يقولوا له بوروده كاين يقولوا له دار عمي. J'aimerais bien savoir واش تقولوا له نتوما en commentaire. Alors je vous dis à tout de suite في la cuisine باش تتبعوا la recette. Pour les ingrédients تاع نهار اليوم et comme d'habitude هنا في لا مارميت عندي شويه زيت وشويه سمن. انا ندير سمن باسكو je vais pas utiliser de viande، مي اذا استعملتوا اللحم ما ديروش سمن. راح نزيد شويه بصل وسنينه توم. Et pour les épices راح نستعمل القرفة، الملح، زريعة البسباس باردون، et شوية فلفل الكحل. قلت لكم إذا درتو اللحم ما ديروش السمن، ندوهم فوق النار تو سامبلومون يتقلاو. pour les boulettes de viande تاعنا عندي لا فيوند راح نزيد لها البصل وسنينة توم. pour les épices ديزولي تخلطوا لي هنايا استعملت فلفل كحل، ملح وفلفل عكري. الفوكس ما حبش يتفوكسها. راح نزيد لهم باردون un peu de fromage râpé et un peu de chapelure. on malaxe كامل لا فيوند داشي مع لي زانغريديون، لازم يتجانسوا كامل معاها. Voilà, une fois que les ingrédients يدخلوا مع بعضهم, on fait des boules de taille moyenne. ديروا bien sûr كامل la quantité تاع la viande تاعنا. la quantité تولي على حسب افراد العائلة وعلى حسب شحال ياكلوا bien sûr. بيان سور ما نساوش لاصوص تاعنا بعد ما يتقلى البصل ما نخليوهش يتحرق، نجو نمرقوها. هنايا اذا كانت الحميصه تاعكم ماشي طيبه سي لو مومون وين نزيدو الحميصه. انا الحميصه تاعي راهي ديجا طيبه دونك نخليها حتى لا فان. نعاودو نردو لا مارميت فوق النار. اون فوا كو تغلي لنا بوندون ان بون مومون نديرو فيها لي بولات دو فيوند ونخليوهم sur le feu واحد 20 à 30 minutes. et après 30 minutes نعاودو نجيبو لا مارميت تاعنا، نحو لي بولات دو فيوند نحطوهم دو كوتي. et la sauce on va la mixer. راح نرحيها دونك سوا في ان ميني بلاندر كيما هذا ولا ميني اشوار ولا بالبرا ميكسور كيما تحبوا. سي بور سا دايوغ كي خليت البصل كان شويه خشين كيما شفتوا من قبل. هنايا جو في لا ميكسي. اي ندير فيها الحميصه كما قلت لكم. اذا كانت الحميصه ماشي طيبه ديروها او ديبي وما تنساوش تنحوها قبل ما تميكسيو. بور لي بولات دو فيوند هنا راح ندير لهم اون بانور، دونك نحطهم في حبه بيض و لا شابلور. نعاود ندير لوبيراسيون دو فوا باش لا بانور تكون بيان ايباس et elle protège bien les boulettes. وهنايا ما بقى لنا غير نروحو نقليوهم.
اون فوا كنقلوهم لاصوص بيان سور تكون زادت رفدت الغليه، نعاودو نديرو لي بولات تاعنا داخل لاصوص تو سامبلومون. اي هكذا نكونوا كملنا لا روسيت تاع نهار اليوم. جيسبر كو عجبتكم اي كو فوزالي ليسيي ولا سيتوها ماذا بيا تخلوا لي رايكم في ان كومونتير، ما تنساوش ديروا جيم اي تبارطاجيو لا فيديو اذا عجبكم. نوبليي با دو فوزابوني داكتيفي لا كلوش. وانا بقى لي غير نقول لكم صحه رمضانكم، صحه فطوركم، صحه صيامكم، ونتلاقاو تري بيانتو افيك اون نوفيل روسيت.